سلام تعني هبلي زي خبركم من فتوات تخطاتلتي مدف سبوعين تايمس لمون كم تلمود النزع للزحرنا يوم حزرتن اوانون زبلنا مزينات حيزنا لكم مزينا لنا نسانا يمكت لكم نعدم فالماك عندنا نتاتهم نباخهم كنبل أزازي جنبار معرف زخون الجنرال مقبي حيله أبي وصانه معرف نركب كبل نهز بتقرأي ملأخت حديث لهم نيمو وداتا معرفيو تدالو كبل ملأخت زحلفلو سف حزب لملأخت كنكافلكم مينا منستر زينا إيرترا أي تيمانا قبر مسكال دما أبزق النيات الريدوان حوسينن أي تجيت هاتشورده قبل علينا كوينات نمولع يدالو اللو كبل نسأمرو نزقربو كس عمل كتو من الأشي بولهم زرزورو كهلوان نايوم ناي وصاي مس بيزنس زينا تاتنا زيتا تحازو بركز زبول زينا تاتا مدلاونا كترخبوكم لايك كومنت شير سبسكرايب مقبار ايتزنقوم كم هزبين هلونانا عرس وساننا مسعينا نك على سلنا عرسنا دما فتحاون قنوعني كبل جنرال مقبي حايله قليصهم حيلتات مخته جنبار معراب أب كتما شراره بسرعة بالسجنة قبل على سراوي تجرز تفصم مدقعة درون حزب سراوي تنزرع وصنعة حرانا نعدو أمن مقرب حيلتات مخته جنبار معراب مس حزبن بمحضر كتما شراره وردا تحت عديبو أب زجبر وزته نزج لصم اللوم قبل على سراوي تنزبس حنا درون مدقعة زيادة حرنا ناكل دمه حيلتات مخته جنبار معراب الرجاجي صم اللوم أبتبوتا ترخيبون ملأخت زحلف الجنرال مقبي حيل كم زبل صار حزب تግራይ ዝኾነ ስርዓት ብልጽግና ኣብ ልዕሊ ሰራዊትና መጥቃዕቲ ድሮን ኣካይድሎ ክብል ይገልጽ በዚ ዝምብርካኽ ሰራዊት ትግራይ ኾነ መምሕዳርን ህዝብን ኣይከህሉን ንሕና ከም ህዝቢ ንህልውናና መሰል ዓርሰ ውሳነና መጻኢ ዕድልና ንምግሓድ እንገብሮ ቃሲ ንሕይል እምበር ኣይንስኮንን ክብል ጠቒሱሎም ቃልስና ፍትሐውን ሓቀኛን ቃልሲ ዝበሉ ጀነራል ምግበይ ሓይለ ስለዝኾነ ድማ ዓወትና ናይ ግድን ይክሉ ኣረጋጊጾም ኣለዎም حزي تجارو أبي وصاني نقال سمعرف لنا نحلواتن دحننتنا نجبر قارسي كنعود راح يزلنا كنعود ندحر كوينا دما كلنا تجارو حد علامة حزنا قون له نزيني حبر علامة نمعوات كم تجارو كنربار بيقباخلو تقيسم له زي تفلاليو مدب سرح لنا قالنا أبي سراويت برت عاتقنا لنا قالنا أبي من محدار لنا قالنا دما أبسط مخبار لنا قالنا حخايم كوينا حزبي نمحكمه أبي قدل لنا ممهران كوينا نمهر لنا نقالنا دما نقاد خوينا نقدن قبر نخفل لنا قالنا حرستوت خوينا مهر تحرشانا دنفع لنا قالنا سمويا خوينا زي تفلالي سرحتي نسالت لنا سلازي نحنا تقارو تقراي نخلاتنا معرية مخنياتو نحابر حد علامة سلازل لنا كلو اتهم جنرال وسيهم حبيرهم لهم نحنا تقارو تاريخ زلنا نايبعلنا سرعة منقست زلنا نايم محدار عقم زلنا بقوعنا يسقطتها عقمي مهناص المفتار النخل نايبعلنا بحلن منة زلنا كبرات حزبنا ما نمسيو كم بركخكميه ترقصكميه نزب لنا حيلي فصمنا عين قبرن كلو وسيخم حبيرهم لهم ابز عالم ايدو هيبو بهو زنبر حزب يلن سلازي كنبر كنقالسلنا دمنا يزوم سواتنا كانتو كيترف حزباوي تلوخونا افشتو نمبصح دما كنسرح لنا نزين متكبر دما ندحريت هينبلن كلو اتوم جنرال وسيخم طقيسهم لهم مدري شرارو عد حقي مدري شرارو عد قالسي عد جغانو اب برتاو قالس حزب تግራይ شرارو زيت عنقله تغادا ላይ የለን ክብሉ ዝገለጹ ቶም ጀነራል ተማሊ ኣብ ቃልሲ ነርኩም ለምውን ኣብ ቃልሲ ኣለኹም ንህዝብን መምሕዳርን ከተማ ሸራሩን ወረዳ ታሕቲ ኣዲያቦ ኣብ ዝሕዚ ዝገበርኩም ሕራነ ዝተመልኦ ነተጋዳላይና ኣብ መደጋፍን ምሕብሓብን ዘረኽሞ ታሪክ ፈጽሙ ዘይርስዑ ታሪካው ተግባሪ ክብል ናዶ ኣቅሪብሎም ኣዛዚ ኣርሚ 13 ዝኾነ ተጋዳላይ ጸጋይ ማርክስ በገዲኡ እትቃልሲ ነዊሕ እዋን ኢና ተቃሊስና ከዓ ተዓዊትና ሕዝውን መጻይና ንቃለሰለና ኣብ ቃልሲ መስዋዕት መኽፋለሎም نحنا نقالس زلنا ناي مجمرتا سوعتنا اب كتما شرارو كما تغدالاي نرأه اماره تارقم جعفرن الغانشن كالوتن زتسولو علامه حدرم
كين عبرينا نقالس نيرنا لوم ون مسوعات زقاطمنا حدر ازم سوعات كيت اللام يكبلو رقيسهم اللوم اب برتاو قاسن 17 عامتات نقالس زنبرنا صلاتنا بحيلي كنا محدركمينا ايتم محدرنان ابزبل زي مردايوم لوم جن كتفاكمينا ايتطفونا نيو اتقالسم كم حزب كينطف مسوعاتنا خفلنا نقالس لنا اتوم صقمات زقاطمو بصوتنا ون اب لوختم انافصميو ات مسوعات عقاطمو از مسوعات زي كنتو كيترف علامه ابشتو كبصح كلاتنا بحبار كنقالس يغبا قبل وسخ حبيرو لهم اب ماخلاي كوميتي ودب حوحات وانا محدار زوبا سمين معراب تግራይ ዝኾነ ተጋዳላይ ወልደ አብርሃ ገብረ ጻድቅ በወገኑ ከም ዝበሎም اب درو سمعتاتنا ان ذكرلو ورح سنه اب زلنالو اوانيو اتمتقعت درون اغاطيمو زلم حدر ازوم سمعتاتنا كيتلمنا علاماهم اب شتو نمبصح زياده هلخ ونن صنعتن كنحزه كغبرنا يغباخلو وسيخوم حبيرملهم ابزي سراويتنا حزبنا ممحدارنا زرأيو قرصنينت صنعتن ونن هلخن جغننتن اب تاريخ قالسنا زلعل واغا زوهابو يكبلو تقيسملهم بزغاطامي نسراويتنا نحزبنا ممحدارنا نزغبركم تاريخ زير السعو جغننت بشماين بشم حزبن ممحدارن زوبا سمين معراب تقري كمزكنكم يدل كبلو تقيسملهم توكلت حزب كتم اشرارو وردات حتى عاديابو بوغنم كم زبلهم سراويتنا زرأيو صنعتن جغننتن بطعمي اخرينا يكبلو دحر مفلص نحنا ون كم حزبي إذا كي تكبر يحرنا نمبر أي سكوننا حزون أبغون سراويتنا خوينا زي توحابنا تلأخو نمفتصم دلواتنا قبلهم حبريتا ركب حزبي كتما شرارو سبسيبويون امباسادر ريدوان حسينن ጌታቸው ረዳን አንጻር ኤርትራን ትግራይን አበል ጀዝራን ዘቅረበው ከሲ ኤርትራ ምላሽ ሂባ ሐላፊ ሀገራው ድህንነት ኢትዮጵያ በዛዕባ ኤርትራ ዘሃቦም ቲያትራውያን ፈጥራውያን ክስታት ሐቅነት ከም ዘይብሉም ሚኒስትር ዜና ኤርትራ አይቴማነ ገብረ መስቀል ገልጸሎም ዳይሬክተር ሀገራው ስለ አገልግሎት ጸጥታ ኢትዮጵያ ሬድዋን ሁሴን አበ አልጀዝራ ተላፊና አብዛው ጽሑፍ ህወሓት በድፍይት ኤርትራ تقرب معلتات قبل علم منجست إثيوبيا وجه خفته يدار اللوكبل أتنقلهم أبتي مس أمخري قدم مينستر أبي أحمد زخون أي تجيتها ترد بمخوان بقانقوا إنجليزية زسفر وصحفم إرترا نعتقد فنون حوحة تدق في اللوكبل ستر أملو بريزيدنت إساياس صافورقي نسم معنات بريتوريا تقاوم كم زنبرون أبتي بحاموس زسفر وصحف كلتين وجنات متقاسم بي بي سي لهم معناتها بزرقو حسف حزب الصحفات زخاخير لهم بدقافن متبع عسمرا الزراخ وأكلات حوحة أبز قربا معلتا طبع الفيدرال ومنجست إثيوبيا متقعتك خفت وسينهم اللو كبل حبيرهم اللو بقطتاو دقاف إرترا عبي عطق حيلي مختات مسلطان معتقن أسئلو اللو بمبالنا تي اب كلل تግራይ سلطان ተቆጻጽሩ ዝርከብ ውድብ ሕወሓት ከኻሱ ተራይምሎም እቲ ዝኾነ ጨቡጥ መርትዖ ዘቀረበሉ ትንተና እቶም በኤርትራ ዝምእኸሉ ዝበሎም ሓይልታት ሕዚ ኸዓ ካሊእ ግጭት ንምውላዕ ኣብ ኣስመራ መቐለን ሱዳንን ሓደ ሸዓብ ሚስጥር ሓደ ሸዓብ ቆሎ ኣኼባ እንዳካየዱ ከም ዝርከቡ ይኸሱ ሚኒስትር ዜና ኤርትራ የማነ ገብረ መስቀል በዓርቢ ኣብ ዝሃቦ ምላሽ ኣስመራ ነቲ ኣብ ትግራይ ዝተኻየደ ደማዊ ኩናት ክልተ ዓመታት ዘብቅዕ ስምምዕነት ሰላም ከም ዘይትቃወም ይገልጽ ቋድ አሰፓት ሜኬን ክብል ንዝገለጾ ገዛ ሰልፊ ብልጽግና ጌታቸው ረዳ ዝመርሖ ዝነበረ ተደራዳሪ ጎጅለን ኣብ ልዕሊ ኤርትራ ወራር ንምፍጻም ይሰላሰሉ ከም ዝነበሩ ክወቅስ ተራእዮም ኤርትራ በፈቃድ ፌደራላዊ መንግስት ያ ናብቲ ኩናት ተጎቲታ ዘኣተወት ክብል ዝገልጽ የማነ ገብረ መስቀል ኣብዚ ጉዳይ ካብኡ ንላዕሊ ዘግድስ ደማ ሓፈሻዊ ዕላማታትን አጀንዳ ናይቲ ኩናትን ብንጹር ንኤርትራ ዘጠቃለለን ዕላማ ዝገበረን መንባሩ ክብል ሓቢሩሎም ስምምዕነት ፕሪቶሪያ ውሽጣዊ ጉዳያት ምዃኑ ዝገለጸ ሚኒስትሪ የማነ በዚ መንጸር ኩሎም ወገናት ንትሕዝቱ ብጽቡቕ ድሌት እንተደኣ ኣብ ግብሪ ኣውዒሎሞ ኤርትራ ነቲ ኣብ መንጎ ሓይልታት ኢትዮጵያ ዝተበጽሐ ስምምዕነት ንምፍሻል ፖለቲካዊ ሽውሃት ኮነ ረብሓ የብላን ክብል ወሲኹ ሓቢሩሎም እቲ ብዙም ክልተ ኢትዮጵያን ሰበስልጣናት ይኹን ብወገን አዲስ አበባ በቀጻለ ኣብ ልዕሊ ኤርትራ ዝቀርብ ዘሎ ፕሮፓጋንዳ ናይ ምድንጋር ወፍሪ ካሊእ ግጭት ተጻብኦ ንምፍጣር ዝዓለመ ካብ ምዃኑ ወጻኢ ካሊእ ዕላማ የብሉን ክብል
وسخو كاسيسلو جغرافيا بعلا حريما تقوي بمبالون مستي إثيوبيا كتقربو زصنحت حتوم مسل تطقامنت واننت افدق بحري كم زتحاز يملاخت منغست إرترا حوحت اب لعلتي اب تግራይ ዝነበረ ሰመን እዝ ተብخيلو ዝፍለጥ ክፋል ሰራዊት ኢትዮጵያ ዝፈጸመው ስጉምቲ ነቲ ኩናት ከም ዝወልዑ ንኤርትራ ንመጥቃዕውን ውጥን ከም ዝነበሮ كموجته تصاني حلو أمانجو حوحته بهجدف زمرح منجست إرترا كاب إوانه دوباو كوينات كلت يوم هجرات آتحزم زقت على كرحنتن تسابون كم تصانحه يفلت كبل BBC حبر أبزغر بحيدة عمتات جن كلت يوم وقنات مس منجست إثيوبيا الناب ودتن متفنان مئتاومه مقربه نخرج مرو مخنيات كم زخانه BBC وسيخ يحبر أسمران مقلن بسم صمدو محزنة نمدلدال أبز صعرول زلو وان عدي سبا بعين ترطاره ناتي من قسقاس يخصم اتوم كما تصابت حد بمخان اب حدار 20 كلتن نسممعنت بريتوريا زفرمو جيتاچو ردان ريدوان حسينن اب الجزيره ابزفر وصحف اوشت اثيوبيا زفطر ግጭት ተልሚ ፕሬዝዳንት ኢሳያስ አፈወርቂ ክብሎ كمجوتو ترأي ملهم بريزيدنت إيساياس أفوركي نسممعنات بريتوريا مخالف قبل جالس وعلى قوان تصنحو جناب جبركو علس أوعد كم زغربة BBC وسخو الزخاخير لهم أي تجيتا شوردا أب صحفو بسم زيت قسم جلا آخر تخبل زجلس مرحنة ود بحوحات نقص على قنات زخونة مقرات تصابوتات كفرمو يدالي نيرم قبل وين توقس ترأي لهم حوحات أبزقرب عوان اتسممعنات بوجن عدي سابا مولو بمتحاسو نجزيا من محدار بمفراس نسو زمرحو كللاو منغستي كم زمسرته مفلاتو ززتاريوم وغن فيدرالو منغستو ون حوحات نتحستو اتسممعنات يخون مس إرترا اب زغبرو زلو صمرو نتوعل كم زفرسو تخصص تسميعيوم باتن داخل رزمت زلو وطري كلتين وغنات زتشغل زمسل حبرة أفريقيا نتسمم معنات نخفرمو وسان ترى نزنبرم وكيلوم ناف تግራይ كسدو مخالم نمفلات تخايلولم بريزيدنت نيجيريا نبر أوليساغون أوباسانجو زمرحلوخم بعسرت حدا سنة 2026 ناب كتما مقالة بمخاد مسمرحت حوحات تزراري بيوم علامة زي مبصح نجرات كابز حز وان زلو نابزل على درجة كي يبصحن مقبار بمبالن أذي نزا هاجر من سلام من رجعن صدتان كهلو وتبعو معبالو ونخ قصله مسرح من ردا بخمي كجمر نزخ للوجود داين ممكار مخوانو مع خنا زينة كل تقراي متقاسم BBC حبرم حوحات قدم سومن سراويت فيدرال نتقراي ناب داغماي عصوان كبان مئتاو ينقصاس كمزلو كاسيسو منبارون BBC زخخيرولم هاجراوي مكلخال سراويت إثيوبيا أب مواسنت تقراي سفيح وتحضروا مدلوات يقبر كمزلو زفلتيوم منغست إثيوبيا سراويتو ناب مواسنت تقراي كاب موفر بتوسخي أب كل العفار حرامريت بزبل زودفهم حيلتات يعتقن يدراجون كمزلو زفلت انتخون بأنفت معراب تقراي تقنبان زبع تكزز تفخال أول دباب بمفتار تقراي أب كبان عصواني كتصنح أب جيتشت كتقصل زعلمه حدقين يوفري كايد كمزلو زفلت مخوانو تتقيسيوم قدما مينستر إسرائيل بنجامين نتانياهو مس بريزيدنت أمريكا دونالد ترامب مولو سممعنات كم زلوام قليصوم قدما مينستر إسرائيل بنجامين نتانياهو إيران نيكولراو أزوار نخيتو ننابز قبر قالسي مس بريزيدنت أمريكا دونالد ترامب مولو كم زتسمع معه أفليت أملوم نتانياهو لومي أبز زرقحوا مجلسه تهران نيكولراو عقمي نمتراي اتقبرو زلا منكس قاس نصدتا ما أخلاي مبرغان عالمنا عابي سقات كم زخونه أسميرو اليوم تقدم مينستر بريزيدنت دونالد ترامب قبل على إيران زحازو صنع مرقصي بمن عاد كلتيوم مرحتي نتسقات نمقطع بحبار كم سرحو وسيخوم تقيسوم اللوم منغست إسرائيل نتي عاب كلتاشحن 15 عام تمرت بها قصاصر معرابوين تفرمو زنبر أهجراوي وعلى نيكلر بصنع كقاوم مصنحون زفلتيوم بريزيدنت دونالد ترامب ون قدم حزا أمريكا كابتو على كتوصل بمقبار قبل على إيران زل على صقي بوليسي كختل مصنحو زفلتيوم نتانياهو عاب مجلسيوم إيران إسرائيل نمطفا كاب زلوات منيت عد عيتو علم كبل دحر مجلسه بزيخ عزخون يخون نيكولراو أصفر نخيتو ونن زي ما تاسقوم تكوسد يقباخلو
ጠቂሶም ኣለዉ እዚ ስምምዕነት ክልቲኦም መራሕቲ ኣብቲ ዞባ ሓድሽ ወተሃደራውን ዲፕሎማስያውን ምትሕብባር ክፈጥር ከም ዝኽእልን ተንተንቲ ይሕብሩ ኢራን ብግዲኣ ነቲ ሒዛቶ ዘላ መስርሕ ምህናጽ መደባኣት ኒኩለር ንሰላማዊ ዝዓለመ ጥራሕ ምዃኑ ብተደጋጋሚ ክትገልጽ እንከላ ነቲ ካብ ልፍንታውያን ሓይልታት እስራኤልን ኣሜሪካን ዝቐርበላ ዘሎ ክስ ግን በተደጋጋሚ ክትነጽጎ ጸኒሓ እያ እዚ ምዕባለ እዚ ኣብ ማእኸላይ ምብራቕ ዘሎ ወጥሪ ኣብ ዝለዓለ ደረጃ በፂሕሉ ኣብ ዘለሉ እዋን ዝመጸ ኮይኑ ዓለም ለኻዊ ማሕበረሰብ ነቲ ኩነታት ብትኹረት ይከታተሎ ከም ዘሎ ጸብጸባት መደበር ቴሌቪዥን አልጀዚራ የመላኽቱ ኣብ መወዳእታና ቢዝነስ ዜናታትና ክነስግረኩም ከለና ዝኸበርኩም ፍትዋትን ተኸታተልትና ዋጋ ነዳዲ ናብ ዝጥምት ሓበሬታና ክነስግረኩም ኢና ዋጋ ነዳዲ ኣብ ዝቕንያት ካብ ዝነበረ ዋጋ ብ3 ሚእታዊ ብምቕናስ ናብ 87.3 ዶላር ክወርድ ተገዲድሎ እዚ እውን ኣብ ዝቐረበ እዋናት ብፍላይ ድማ ኩናት ማእኸላይ ምብራቕ ካብ ዝውልዕ ጀሚሩ ዝተረእየ ትሑት ዋጋ እንዳተፈሓለሉ ይርከብ ዘይተጻረየ ነዳዲ ኣሜሪካውን ብተመሳሳሊ ናብ 84.88 ዶላር ክወርድ ተገዲድሎ ብተቐራኒኡ ውስን ወሰኽ ዘርአየ ወርቂ ድማ ብ0.14 ሚእታዊ ወሰኽ ብምርኣይ ናብ 4216.98 ዶላር ክድይብ ተራእዩሎም ኣብ ዕዳጋ ክሪፕቶ ብተመሳሳሊ ናይ ምሽቁልቋል ሓደጋ ገጢሞም ጸንሑ ከምኒ ኢቴሪየምን ቢትኮይንን ዝበሉ ከረንስታት ሕዚ ከዓ ወሰኽ ምርኣይ ጀሚሮም ኣለዉ በዚ መሰረት እውን ቢትኮይን ብ0.66 ሚእታዊ ወሰኽ ብምርኣይ 63872.59 ዶላር ኮይኑ እንዳተሸጠ ይርከብ ኢቴሪየም ዝተፍሓለ ኮይን ድማ ብ0.27 ሚእታዊ ወሰኽ ብምርኣይ 1676.58 ዶላር እንዳተሸጠ ይርከብ ኣብ ዕዳጋ ዶላር ኢትዮጵያ ዶላር ሕዚ እውን ኣብ ጽኑዕ ቦቱ ዝርከብ እንትኸውን ከምኒ ባንክታት ንግዲ ኢትዮጵያ ንሓደ ዶላር ብ154 ብር ዓዲጎም ብ156 ብር እንዳሸጡ ይርከቡ ብ159.2 ብር ዝዕድግ ዘሎ ወጋገን ድማ ብ162 ናይ ውልቀ ፎሬክስ ትካላት ድማ ኣብ ዝቕንያት ብዝረአ ዘሎ ቁጠባዊ ቅልውላው ምኽንያት ኣብ ዶላር ኣርዮም ዝጸንሑ ወሰኽ ከሽቆልቆል ተራእዩሎ ብፍላይ ንሓደ ዶላር እስካዕ 177 ብር ዝዕድጉ ዝነበሩ እዞም ናይ ውልቀ ፎሬክስ ትካላት ኣብ ዝሕዚ ሰዓት ንሓደ ዶላር እስካዕ 172 እንዳዕደጉ ይርከቡ